مرحبا، كيفكن؟ ما انكم شايفين عجقة سير والله، عجقة سير قوية اليوم. نحن اليوم الجمعة 4/11/2016، عم صور هيدا الفيديو عن الطابق السادس. بكرة عندي مدرسة صف الباكوان علمي، والله كثير صعب، شو بدنا نعمل؟ يلا عندنا بكرة امتحان فلسفة وامتحان عربي و homework math، وعلى فكرة بكرة بدنا ناخذ علامات الجغرافيا. يلا ان شاء الله ننجح. بدكم شي؟ Bye.